اليوم ان شاء الله جبت لكم اسهل وابان تحليه الموسم، تحليه الرمان اللي تجي بزاف بنينه وراقيه، فيها مذاق لا يوصف، خاصه لعشاق الرمان. الوصفه هذه جربوها وراح تولوا مدمنين عليها، بنه وفخامه وذوق بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده. وصفه اليوم سهله واقتصاديه وتحليه بزاف بنينه، ان شاء الله ربي يحلي ايامكم. جربوها لانه الرمان راهو بثمن رخيص وبكميه لا باس بها، راح تحضري اروع تحليه بزاف بنينه وفيها بزاف فيتامينات تغذي اولادكم ولا تحضروها حتى لضيوفكم. ان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. قبل ما نبداو لا فيديو نتمنى تدعموني بجيم وبارطاج، واذا اول مره زرتي قناتي وعجبتك وصفاتي فعلي الجرس واشتركي فيها حتى توصلكم كامل الوصفات السهله والاقتصاديه. نبداو على بركه الله. التحليه هذه تقدروا تقدموها في المول الاسطوري اذا كانت عائله صغيره، تقدروا تقدموها في ليفيرين، تقدروا تقدموها حتى في مول كبير، لكن انا بكل صراحه ننصحكم تقدموها في مول كبير لانه اللي يذوق منها راح يطلب تزيدي له من الكميه. هنا خياتي راح نجيبوا البسكوي، انا نستعمل هذا البسكوي الخشن، راح نشمخه في الحليب وراح ندير طبقه فقط. اذا كان متوفر عندكم البسكوي هذاك الرقيق اللي يستعملوا في التحليات نفضل تستعملوا زوج طبقات. هنا بعد ما نشمخهم كامل في الحليب وراح نستفهم في الصينيه تاعي، نقدروا حتى نستعملوا ليفيرين. انا الكميه اللي درتها استعملت المول الاسطوري واستعملت الباقي في ليفيرين. هنا خياتي راح نستعملوا الصلصه هذه اللي لازم نديروها من الاول باش تبرد لنا جيدا. في كسرونه راح نديروا كاس ماء، نضيفوا عليه كيس من فلون بذوق الفراوله، راح نخلطهم جيدا ونضيف عليهم ملعقه تكون كبيره من النشا. هنا خياتي ما تكثروش النشا لانه الصلصه تاعي ما حبيتش تعقد لي، لازم تبقى لكم سائله. راح نخلطوها جيدا، نحطوها فوق النار غير تبدا تغلي نحيوها، يعني ما نحتاجهاش حتى تثقل، غير تبدا تغلي نحيوها. ديروها في طبسي ولا في كاس وخلوها حتى تبرد. جهه اخرى راح نطلعوا لا كريم شونتيي، وانا حبيت نديرها بذوق الكراميل. راح نجيبوا 4 علب من ياغورت بذوق الكراميل، تقدروا تعوضوهم بياغورت بذوق الفانيليا او ياغورت بذوق الفراوله، لكن بذوق الكراميل او الفراوله صدقوني تجيب بنتهم بسم الله ما شاء الله. نديروا 4 علب لانه الياغورت هذا العلبه تاعو صغيره. راح نضيف عليهم علبه من الماء يكون بارد جيدا، ونضيف عليهم 2 علب من كريمه الشونتي. وكما عودتكم دائما كريمه الشونتي كي تكونوا تطلعوها اذا شتوها ثقيله مليح زيدوا خفوها بالماء، اذا شتوها يعني القوام تاعها مليح خلوها. وانا خياتي راح نكملوا نوجدوا التحليه تاعنا. بالنسبه للكريمه شوفوا كيفاش جات، هنا خياتي راهي سخونه، راح نحطها في ماء بارد حتى تبرد لي، ضروري لازم تكون بارده. من جهه اخرى راح نجيب كريمه الشونتي اللي كنت طلعتها وراح نديرها كامل في المول تاعنا. شوفوا خياتي الكميه اللي مدلت لكم تجيكم كميه لبس بها، يعني انا درت المول الاسطوري ودرت حوالي 5 من الكؤوس يعني ليفيرين، وانتم لكم الاختيار. يعني صدقوني الكميه هذه ميمسي ديروها ما تقولوش بزاف، لانه على بالك كي تاكلوا حبه منها راح تزيدوا، لانه بسم الله ما شاء الله بنتها اكثر من رائعه. هنا خياتي بعد ما نسقم كامل ونحاول نضغط مليح حتى تستوى كامل لا كريم شونتي تاعنا، نحاول نديرها على طبقه واحده حتى نتحصلوا على شكل شباب. بعدها راح نجيبوا الرمان، وكما تعرفوا الرمان هذا هو الموسم تاعو، نحاولوا نستغلوه ماشي فقط ناكلوا حبيبات، يعني نستغلوه في التحليات وحتى في المربى. وكما تعرفوا غني بالفيتامينات وفيه بزاف فوائد لا تعد ولا تحصى. وانا دائما انا ولادي يحبوا الرمان، ودائما نحب ندير لهم وصفات به باش هكذا كل مره كيفاش ياكلوه ويستغلوه. صدقوني هذه التحليه عجبتهم بزاف وكملوها في دقيقتها. انا راح نجيب الرومان، انا خيرت الرومان الاحمر لانه فيه اللون ومذاق بزاف شباب، واذا كان متوفر عندكم الرومان الابيض لكم الاختيار، يعني الوصفه هذه اي نوع من الرومان متوفر عندكم. هنا خياتي بعد ما ندير كامل كميه الرومان اللي عندي نحاول نضغط عليه باش يدخل في لاكريم شونتي، يعني ما نخليش فقط من الداخل، يعني نضغط مليح باش يدخل كامل في الكريمه، باش هكذا كي ترفدوا اللقمه تاعكم ما يجيش من الفوق، يجي كامل داخل لاكريم.
بالنسبه للكميه اللي بقات لي، جبت لي فيرين درت عليهم كميه من البسكوي بعد ما كنت شمختو في الحليب، بعدها جبت كميه من كريمه الشونتي اللي كنت خدمتها معاكم، وراح نضغط حتى تغطي كامل البسكوي، يعني نحاول كيفاش نضغط عليها باش يدخل كامل في البسكوي هذاك وتزيد تتشمخ معنا. بعدها راح نجيب كميه الرمان اللي كنت بقات لي وراح نوزعها كامل بهذه الطريقه. شوفوا انا لي فيرين انا الكميه اللي صورت لكم 4 حبات، لكن انا فضلت لي كميه ودرت له الحبه الخامسه في فيرين يكون صغير، يعني انا تجيكم كميه لاباس بها. كما قلت لكم تقدروا تكبروا المول. بعد ما استويت كامل الرمان تاعنا راح نجيب الصلصه، لازم تكون بارده. كما قلت لكم انا درتها في ماء بارد تمتم بردت لي، وكل مره نحركها باش تجي القوام تاعها ماشي سخون، تجي بارده باش من لا شونتيي ما تهبطلناش. هنا خياتي كما راه واضح معكم هي تجي سائله ما تجيش ثقيله، لانه اذا جات ثقيله راح تجيكم ماشي بنينه وفي نفس الوقت ما تجيكم شابه وما يبانش الرمان تاعكم. لهذا حاولوا غير تبدا تغلي نحيوها من فوق النار باش تحكم القوام تاعها. وهي الصلصه تاعنا شوفوا كيفاش تجي، اللون تاعها بسم الله ما شاء الله، يجي الذوق تاعها ولا اروع. صدقوني الوصفه هذه اذا جربتوها اكثر من رائعه. راح نزيد نمد لكم نصيحه بالنسبه لهذه الصلصه، اذا حبيتوا تزيدوا تمدوا لها اللون بزاف شباب، ضيفوا لها عطر ولا لاروم تاع الفراوله، راح تمد لها مذاق بزاف رائع. وهي ليك التحليه تاعنا راهي واجده بسم الله ما شاء الله مباشره. راح نحطوها في الثلاجه، ننصحكم تحطوها ليله كامله قد ما قعدت في الثلاجه، كل ما كانت النتيجه احسن وافضل. لا شونتي تحكم روحها وتحكم القوام تاعها، الكريمه اللي درناها كذلك. يعني انا بعد ما بات ليله كامله راح نقسمها معكم. وشوفوا لي هذيك التحليه اللي بزاف بنينه. الرمان يجي كامل من الداخل مع لا كريم شونتيي، فيها قوام وفيها ذوق بسم الله ما شاء الله. يعني صدقوني اذا حطيتوها لضيوفكم راح ينبهروا من بنتها وحتى الشكل تاعها ما شاء الله. التحليه هذه نتمنى تجربوها لانه صح تستحق التجربه. مشاهده ممتعه للفيديو، نتمنى تدعموني بالبارطاج والجام هكذا باش تطلع لا فيديو ويشوفوا كامل وصفاتي السهله والاقتصاديه وتجربوها. دمتم في رعاية الله وحفظه، إلى فيديو جديد إن شاء الله.